Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, j'espère que vous allez bien. Donc, اليوم غادي نشوفوا questions-réponses concernant le roman ديال Antigone, des questions اللي كنلقاهم بزاف في الجهوي كيكونوا كيحطوهم لينا كيسولوني عليهم. داكوغ دونك اون فوا كيتحط الجهوي على Antigone ضروري ما كنلقى واحد من بين هاد لي كيسيون هادو اللي غادي نشوفوا اليوم وغنشوفوا كيفاش غادي نجاوب عليهم. دونك الا ضبطتي معايا هاد لي كيسيون ريبونس فيليسيتاسيون راك ضبطتي الغومون ديال Antigone. Alors, بالنسبة la première question فيها tout ce qui concerne la fiche de lecture ديال Antigone. ديجا حطيتها في واحد الفيديو اللي مازال ما شافها يمشي يشوفها دونك ما كاينلاش نعاودوها تاني هنايا. الوغ بالنسبة لهاد لا كيسيون هادي اللي خاصني نضبط لو تيتر l'auteur, le genre, la date de publication, la date d'écriture, امتى تزاد جون انويل امتى مات داكوغ دونك هادو سي كوا اون تراجيدي مودرن دونك هادو خاصني نضبطهم مزيان باش انني نكون متمكن من لا فيش دو ليكتور ديال Antigone داكوغ قلت لكم اللي مازال ما شافها راه ديجا كاينه في واحد الفيديو خاص بها. alors la deuxième question est-ce qu'on montre la mort sur la scène de théâtre كيفاش زعما قالوا لي واش كتبان اولا هادوك اللي كيمثلوا سور لا سين دو تياتر واش يوريونا الموت بحال مثلا واحد غادي يجبد موس ويحاول يضرب راسو زعما ينتحر ويبين لك هذاك اللي كيمثل باللي راه خرج منه الدم وخرج منه شحال من حاجه مثلا. نو بيان سور كو نو هادشي ما كنبينوش على خشبه ديال المسرح. علاش ما كنبينوش هادشي واخا راهي تمثيل. alors non dans la tragédie il y a des règles appelées règles de bienséance ركزوا معايا مزيان على هاد règles de bienséance. alors هاد les règles هادو اش يقولوا ليا il interdit d'exposer la violence sur la scène كيمنعوا انه ندير اي مظهر من مظاهر العنف على خشبة المسرح. D'accord. Donc, ce sont les règles de bienséance اللي كيمنعوا ليا هاد الشيء هذا باش انني نكسبوزي واحد الحاله عنيفه على لا سين ديالي. عقلوا عليها مزيان les règles de bienséance. واخا باش انني قلتوا لي بلي راه هاد لي ريغل دو بيانسيونس كيمنعوا لي انني نكسبوزي هاد لا فيولونس هادي وكيمنعوني انني نبين الموت على خشبه المسرح. كيفاش انني غادي نقول لهادوك اللي كيتفرجوا فيا بلي راه Antigone مات بلي راه ايمون مات بلي راه موت ايمون مات حتى هي. كيفاش غادي نقولها لهم؟ Ah voilà. Donc, c'est le messager qui informe les spectateurs sur la mort d'Antigone. Donc, شكون اللي كيتكلف لينا le messager. هاد le messager عقلوا عليها راه كيعطيني ميساج كيوصل ليا ميساج. C'est un messager. Donc, c'est un messager qui informe les spectateurs اللي ينفورمي ليا هادوك المتفرجين على la mort d'Antigone, d'Aimon et d'Eurydice. داكوغ دونك ما كنمثلوهاش على خشبة المسرح وانما هذاك لو ميساجي الدور ديالو هو انه يوصلها ليا لي سبيكتاتور ديالي. فوالا لا troisième question قالوا لي comment meurent ces personnages شكون هما لي بيرسوناج اللي قلنا هنايا Antigone, Aimon, Eurydice كيفاش ماتوا. donc Antigone est enterrée vivante دفنوها وهي حية. Aimon enfonce dans son sein une épée مات منتحر خشى في راسو موس. Eurydice se coupe la gorge donc حتى هي انتحرت. D'accord. Antigone est enterrée vivante. Aimon enfonce dans son sein une épée. Eurydice se coupe la gorge. donc هادو راه اساسيين بعض المرات راه كيسولوني عليهم في الامتحان الجهوي ولا حتى في الامتحان ديال القسم. La quatrième question. Alors la quatrième question
pourquoi le roi a interdit qu'on enterre le cadavre de Polynice. علاش هذاك le roi الملك اللي هو كريون منع ليا انه منعهم انهم يونتيغيو يدفنوا هذيك الجثه ديال بولينيس. Voilà, car le roi le considère comme un traître. Donc, كريون كيعتبرو كأنه خائن. علاش؟ لأنه مشى جاب العدو لخوه ونوض الفتنة ونوض الحرب. D'accord? Donc, هذه كانت la quatrième question, pardon. La cinquième question, pourquoi Antigone s'entête à enterrer le cadavre de son frère? Pourquoi Antigone s'entête à enterrer le cadavre de son frère? علاش Antigone كانت عنيدة وقاس عليها الراس باش انها تانتيغي ليا هذاك لو كادافر ديال خوها. علاش؟ d'abord il considère cela comme un devoir. كتعتبر هذا الشيء انه واجب عليها. علاش؟ حيت راه كتربطهم واحد العلاقه عائليه، راه خوها هذاك. donc il considère cela comme un devoir. Après, il dit qu'il le fait sans savoir pourquoi. من بعداش قالت لهم انا تندير هذا الشيء وما عارفاش علاش. D'accord? Donc قلنا d'abord il considère cela comme un devoir كتعتبر واجب عليها. Après il dit qu'il le fait sans savoir pourquoi. Voilà. La question 6. Comment s'appelle la chienne d'Antigone? Donc Antigone كانت عندها واحد الكليبة صغيرة. Il s'appelle Douce. La question numéro 7. À quelle heure est sortie Antigone pour enterrer son frère? إمتى خرجت Antigone باش أنها تدفن خوها? Donc à 4 heures du matin. D'accord? La question numéro 8. Avec quoi il a essayé de l'enterrer? باش حاولت أنها تدفن الكادافر ديال بولينيس. باش ما عندها لا بالا لا والو. Donc d'abord avec la petite pelle de son frère Polynice que les gardes a saisi. Donc في الأول حاولت أنها تحفر باش تدفنو بهاد البيل. هي ديك واحد ديك البلا الصغيرة باش اللي تيمشيو تيلعبوا بها في البحر. ما عرفتش واش تعرفوها ولا لا. المهم une petite pelle de son frère Polynice que les gardes a saisi, les gardes لقاوها. Puis en grattant la terre avec ses mains. من بعد كانت غير تحفر غير بيديها. تحفر بيديها كتغراتي لا تير غير بيديها باش انها تانتيغي خوها. D'accord. Alors la question suivante, est-ce que Ismène a accepté le projet d'Antigone? واش إسمين قبلت هذاك البروجي ديال أنتيغون؟ Alors donc au début إسمين a peur de Créon. في الأول إسمين مالها. بعدا لو بروجي d'Antigone هو اش؟ هو l'enterrement ديال بولينيس. دونك هو الدفن ديال بولينيس. هذا هو البروجي علاش داير القصة. au début إسمين a peur de Créon. في الأول إسمين كانت خايفة بزاف من كريون. Il a essayé de convaincre sa sœur d'abandonner son projet. Donc حاولت بزاف أنها تقنع أختها باش أنها تحبس هذاك البروجي ديالها. يعني تحبس من التفكير ديال أنه تانتيغي بولينيس. Mais lorsque le roi a condamné Antigone, Ismène veut mourir avec elle. ولكن من بعد ما عرفت أنه عدمها خالها، عدمها كريون اللي هو لو روا، حتى هي بغات تموت معاها. D'accord? Donc au début Ismène a peur de Créon. في الأول كانت خايفة من كريون. Il a essayé de convaincre sa sœur d'abandonner son projet. حاولت أنها تقنعها. Mais lorsque le roi a condamné Antigone, Ismène veut mourir avec elle. D'accord? Donc la dernière question,
quels sont les arguments invoqués par Crayon pour convaincre Antigone de laisser tomber son projet. شنو هما الحجج اللي عطى كريون لأنتيغون باش انها تخلي او تخلى لكي تتخلى على هذاك المشروع ديالها اللي قلنا البروجي ديالها هو اش هو لونتيرمون دو سون فرير بولينيس. شنو هما هاد لي زارغومون؟ alors d'abord il dit que les rites de l'enterrement ne signifient rien. باش ان هاد كريون هاد خاله هاد لو روا هاد كريون هذا باش انه يقنع هذيك أنتيغون انها تخلى على هذيك الفكره ديالها باش انها تونتيغي خوها. قال ليها في الاول باللي راه لي ريت دو لونتيرمون باللي زعما دوك المراسم ديال الدفن وهذاك الشيء راه ما تيعني حتى شي حاجه. ne signifie rien. D'accord? Ensuite, il lui dit qu'elle a laissé pourrir le cadavre de Polynice pour une raison d'état. قال لها راه خليت هذيك الجثة ديال بولينيس على قبل واحد السبب d'état ديال الدولة. دونك هو بقى كيحاول يسيسها هو ما بغاش يطبق عليها الحكم، ولكن هي كما قلنا اونتي راسها قاصح. كنقولوا اونتي ديما اونتي ستريس لشي حاجه ضد ستريس مثلا اونتيغون. دونك سميتها فيها الضد، سميتها فيها العكوسات. alors قلنا ensuite il lui dit qu'il a laissé pourrir le cadavre de Polynice pour une raison d'état. donc خلى الجثه ديال بولينيس على قبل سبب ديال الدولة. Enfin, il lui parle du bonheur qu'elle trouvera avec Aimon. donc في الاخر كاع فاش ما بغاتش مازال تسمع ليه هادشي هذا ما قنعاش لانها يقول لها باللي راه هادوك لي ريت دو لونتيرمون نو سينيفي ريان، دوك المراسم ديال الدفن ما تيعني حتى شي حاجه. ما قنعاش انه زعما داكشي راهي سبب ديال الدوله، وما قنعاش اي حاجه قالها من هادشي اشنو هو التجأ ليها لحاجه اخرى. donc enfin il lui parle du bonheur. بقات يهضر ليها على السعاده اين السعاده اللي غتلقاها كيل تروفغا افيك ايمون. شكون هو ايمون؟ قلنا هو الخطيب ديالها. دونك بقات يهضر ليها على السعاده اللي غادي تلقاها مع ايمون. داكوغ؟ دونك هادو هما لي زارغومون اللي خالها حاول يقنعها بهم. il dit que les rites de l'enterrement ne signifient rien. il lui dit qu'elle a laissé pourrir le cadavre de Polynice pour une raison d'état. et enfin il lui parle du bonheur qu'elle trouvera avec Aimon. ولكن واش أنتيغون اقتنعت؟ non, malheureusement non. ما اقتنعتش. il est عنيدة بزاف entêté. il est كنا شفناهم impulsif etc. دونك هي واحد الفتاة اللي عنيدة ومعكاسة، ولكنها في الاخر جابتها في راسها راه مات. داكوغ؟ alors هادو لي كيستيون اللي قلنا ضروري ما تعرفوهم وتعرفوا هاد لي ريبونس ديالهم، تدربوا عليهم مزيان. حاولوا انهم تعاودوا تكتبوهم في ورقه وعاودوا تدربوا عليهم حيتاش تيتحطوا غالبا ضروري غتلقى واحد 3 ولا 4 منهم في امتحان جهوي الا كان على أنتيغون. كنتمنى التوفيق للجميع. الله يسر لكم، الله يعاونكم، اي بون كوراج.